يا ولقيتها مقعورة، يا ولقيتها مخروبة، يا ولقيتها مثقوبة، يا ولقيتها مقعورة، يا ال parc مخروب، يا وال parc مقعور، يا وال parc مخروب، يا وال parc مقعور، يا بو يا بو يا المير. خوتي كما راكم تتفرجوا في هذا الفيديو في الحظيرة نتاع مدينة عين البيضاء، لقيتها مخلطة ومجلطة، ما لقيت لهاش الحل، ما لقيت ساسها من راسها وعيبها في رياسها. الخدامة مساكين من بكري محقورين. ايه كماين جدد مكسرين ومهرسين وخاسرين، ال pièces ما كانش، نصل من جديد وركب في خوه. واذا جابوا ال pièces يجيبوا pièces تايوان، بصح غلاوه في السومه في الفاتورة. الخدامة مساكين من بكري محقورين، اللي قوات ما كانش، وال combinaison هذه عوام وهما صابرين. يجي باباه من المير يقول له امشي للدمير، ياك هذا معباد ما همش حمير، التلقيح غاب والظن فيك خاب يا سي المير، اتقي الله في نفسك. وين راح 250 خدام؟ كيفاش مدينة عين البيضاء ينظفها 35 خدام؟ لقيتها مقعورة، يا ولقيتها مخروبة، يا ولقيتها مثقوبة، يا ولقيتها مقعورة، يا ال parc مخروب، يا وال parc مقعور، يا وال parc مخروب، يا وال parc مقعور، يا بو يا بو يا المير. وراك هسي المير، وراك هسي المير، اداتك الحملة ولا اداتك الهملة ولا اداتك الهبلة الانتخابية، الخدامة نساتك خلاتك ما على بالك في والو. هالمير هالمير هالمير.